صباح الخير متابعيني الاعزاء، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى اهله واصحابه اجمعين. اليوم راني في وهران في l'hôpital، وعندنا اليوم la réception provisoire، وعندنا كذلك négociation des prix. قلت نصور لكم الفيديو كيفاش نخدموا une réception provisoire. عندنا réunion معاهم، مع les directeurs تاع l'hôpital هنا. تابعوا معي. هذا هو l'hôpital تاعنا اللي خدمناه، ça y est راه achevé 100%. اليوم la réception provisoire نتاعه جا شباب ما شاء الله. درنا لهم même les cadres تحفناهم، غير يعطونا la réception تاعنا يا سيدي. خدمة متقونه ما شاء الله. رانا كذلك دينا ال chaudière باش يفيريفو صوالحهم. هذه هي، ورانا نستنوا في جماعة تاع l'hôpital غادي يجوا، ولا ما جاوش نروحوا حنا عندهم هنا في البيرو. عندي باب كبير غير تما في هنا رايحين حنا عندهم في الإدارة، تما نديرو la négociation des prix تاعنا. رانا كملنا la proposition تاعنا، ça y est تفهمنا كاع على les prix كاع. وما قديتش نصور تما في البيرو في ال réunion، ما قديتش نصور لا غالب، حشمت كما يقولوا. هادو رانا نخدموا ولا رانا نصوروا والله ما قديت نصور. المهم كملنا الخدمة ça y est c'est bon. دروك بالك نصور لكم هكا اجواء مدينة وهران، نصور لكم الفيديو، تابعوا معي ولا لا حاجة نقولوا فرجه ممتعة. مدينة وهران الباهيه. Thank you.